السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم كالعادة للإجابة عن أسئلة الإخوة والأخوات المتتبعين الأوفياء للقناة. وبالنسبة للإخوة الذين لم أدرج أسئلتهم في برنامج اليوم، أعدكم إن شاء الله بأنني سوف أدرج أسئلتكم في البرنامج المقبل، متمنيا للجميع التوفيق والنجاح والسداد في حياتكم. وقبل البدء في البرنامج، لا بأس أن أشكركم جزيل الشكر على وفائكم وصدقكم واحترامكم وعلى تفاعلكم معي ومع القناة، متمنيا أن أكون دائما عند حسن ظنكم جميعا، وبالتوفيق للجميع. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. أبدأ بالسؤال الأول من طرف أخ صور صال، يقول: لو سمحت، أنا فزت بقرعة اليانصيب البطاقة الخضراء، لكن لا أستطيع دفع رسوم الاستمارة للشركة التي تقوم بالأوراق. هم تواصلوا أكثر من مرة مع البنك، والبنك يخبرهم أنني لا أملك الحد الأدنى، مع العلم أن المبلغ المطلوب موجود في البنك بالدولار. أيضا ما الحل برأيك؟ إذا هنا الأخ الكريم، لازم أن توضح لنا جنسيتك، من أي بلد أنت، وهل أنت حاليا بالولايات المتحدة، وهل استأنفت العمل يعني مع شركة بالولايات المتحدة، وهي التي سوف تتكلف لك مثلا بأداء رسوم يعني الجرين كارد التي تتعلق بك، لأنه لم توضح لنا هذا. هل أنت حاليا بالولايات المتحدة؟ هل استأنفت العمل مع مثلا شركة وهي التي سوف تقوم لك بإجراءات يعني دفع رسوم يعني البطاقة الخضراء أو ما يسمى بالجرين كارد؟ وبالطبع البطاقة الخضراء هي تخصك أنت أكثر ما تخص يعني الشركة. هذا في حالة أنه هذا هو المقصود من سؤالك أخي الكريم. لازم أن توضح لنا، هل أنت حاليا بالولايات المتحدة الأمريكية، أم أنك مثلا قدمت عن طريق مكتب متخصص في مجال التقديم على القرعة الأمريكية؟ إذا هنا في حالة هذا المكتب هو الذي تكلف لك من البداية إلى الفوز، ممكن أنك لديك تساؤل: هل ممكن لهذا المكتب أنه يقوم يعني بأداء رسوم البطاقة الخضراء التي تخصك قبل الهجرة إلى الولايات المتحدة؟ وهذا قد وضحناه عبر الموقع التابع لأداء يعني رسوم يعني البطاقة الخضراء. هنا الاختيار يظل لكم. ممكن أنكم تقوموا بأداء يعني الجرين كارد سواء يعني في بلدكم الأم قبل الهجرة إلى أمريكا، أو أنك ممكن أنك تقوم يعني بأداء رسوم يعني البطاقة الخضراء عند وصولك إلى الولايات المتحدة الأمريكية. ليس هناك من مشكل، وننصح إذا مثلا وجدنا هذا الشخص يعني ميسور الحال، ممكن أنه يقوم بأداء رسوم البطاقة الخضراء أو ما يسمى بالجرين كارد قبل هجرته إلى الولايات المتحدة. هذا جيد وسوف يخدمه في الحصول على يعني البطاقة الخضراء يعني في وقت وجيز عند دخوله إلى الولايات المتحدة الأمريكية، عكس الذي يقوم بأدائها داخل الولايات المتحدة، ممكن أنها تتعطل عليه بعض الشيء. وهذا عائد وراجع لكل ولاية وخدمتها فيما يتعلق بتسليم يعني الأوراق الرسمية للمهاجرين الجدد. كل ولاية سوف نجد الحصول فيها أو تسلم البطاقة فيها أو ما يسمى بالجرين كارد قد يتطلب يعني وقتا، ممكن 3 أشهر، ممكن أنها تصل إلى 4 أشهر، ممكن 5 أشهر، وممكن في بعض الولايات أننا سوف نتسلم يعني البطاقة الخضراء أو ما يسمى بالجرين كارد كإقامة دائمة ممكن في بضعة يعني أسابيع قليلة، ممكن شهر، ممكن أقل. هذا عائد لخدمات يعني الهجرة في كل ولاية باسمها. أتمنى أن يكون الجواب واضح. إذن الأخ الكريم، لازم أن توضح لنا جنسيتك، من أي بلد أنت، وهل أنت حاليا بالولايات المتحدة أم لا زلت لم تسافر إلى الولايات المتحدة؟ هذا سوف يوضح لي معالم السؤال أكثر وأكثر، وسوف أهتم بسؤالك من جديد وأجيبك وبالتوفيق. أنتقل إلى سؤال آخر من طرف أخت تقول: أنا من العراق وخطيبي عراقي مجنس جنسية أمريكية، وقدم على فيزا الكيوان خطوبة منذ 1 و3 أشهر. ماكو أي رد؟ إذن على حسب ما استنتجت بأن الأخت هي من العراق.
لديها خطيبها هو عراقي بالطبع ولديه الجنسية الأمريكية، قدم على فيزا الكيوان خطوبة لها لأجل لم شملها، ولا زالوا ينتظروا منذ سنة و3 أشهر. إذا هنا لا داعي للقلق الأخت الكريمة، ولكن لازم أن توضحوا لنا، هل عندما قدم الخطيب قدم عن طريق محامي أم قدم لوحده الملف لدى دوائر الهجرة؟ لازم أن توضحي لنا هذا. نقطة كذلك مهمة بالنسبة للولاية التي يقيم فيها الزوج، وضع الزوج يعني المادي، هل يتوفر على مسكن، دخل سنوي محترم، حساب بنكي، هل يشتغل؟ إذا هذه الأشياء لازم توضيحها، وإن شاء الله سوف أجيبك في البرنامج المقبل. رغم أنه هناك بعض التعطيل أو التأخير، ولكن هذا لا يقلق. وكذلك لا تنسي الأخت الكريمة أن توضحي لنا، هل قمتم بأخذ صور معا وقمتم مثلا بخطوبة يعني في بلدكم الأم أي العراق؟ هذه الأشياء لازم توضحها، وإن شاء الله سوف أجيبك في البرنامج المقبل، ليس هناك من مشكل. ومادام أن خطيبك يعني عراقي وأنت عراقية وهو بالطبع لديه الجنسية الأمريكية، ممكن الأمور سوف تمر مرور الكرام، ليس هناك من مشكل. المهم أجيبي على الأسئلة التي طرحتها عليك قبل قليل بالنسبة للولاية التي يقيم فيها الخطيب، وكذلك هل قام يعني بتكليف محامي للسهر على الملف بنعم أم لا. وإن شاء الله سوف أجيبك في البرنامج المقبل وبالتوفيق. أنتقل إلى سؤال آخر من طرف أخ سبق أنني أجبته عن سؤاله. الأخ هو اسمه عبد الله. عبد الله يقول: شكرا أخي جلال على الإجابة وعلى الأسئلة التي طرحتها علي. العفو، بالنسبة للأخ ديالي يتوفر على حساب بنكي وهو متزوج ولديه ولد وزوجة تشتغل كذلك، والأخ ديالي دفع لي عن طريق الصديق، أي صديق أخاه يعمل بمكاتب الهجرة، وهو نفس الشخص الذي قدم للأخ على طلب الجنسية وقدم طلب لم شمل في ولاية كاليفورنيا. طلبه يقول بأنه مقبول وأرسلوا له الكاس نمبر، ويقول الأخ بأنه هو من المغرب. وشكرا أخي جلال على تفاعلك مع الجميع بدون استثناء. العفو الأخ الكريم، ومرحبا بك دوما في القناة. تذكرتك أنت مقدم لك يعني منذ سنوات ولا زلت تنتظر. على حسب ما استنتجت، الأخ هو لديه الجنسية الأمريكية، قدم عن طريق صديق له، وصديقه هو يشتغل لدى مكاتب الهجرة، وهو الذي قدم للأخ على طلب الجنسية الأمريكية. إذن هذا الصديق، أي صديق الأخ الذي قدم لك على لم الشمل، على حسب ما اتضح لي هو لديه خبرة ويعرف ماذا يفعل. إذن هنا لا داعي للقلق، وسبق أن وضحنا بأن التقديم على لم الشمل يستغرق، لم شمل الإخوة يستغرق وقتا طويلا، والمدة قد تصل كأقصى حد 14 سنة. وأنت كما تفضلت قلت بأن أخاك والحمد لله يشتغل، لديه ولد يقيم يعني بولاية كاليفورنيا، زوجته كذلك تشتغل. إذن هنا إن شاء الله خير، وضعه هو جيد على حسب ما اتضح لي. إذن أنصحك أخي الكريم، أنت من المغرب، مرحبا بك ومرحبا بأهلنا بالمغرب. أنصحك بالتريث واتباع يعني ملفك إلى أن تصل إلى بر الأمان. ما دام أن الأخ قدم عن طريق صديقه الذي هو يعني يشتغل لدى مكاتب الهجرة، إذن كل شيء إن شاء الله على ما يرام. المهم هو أنك تنتظر، وبالطبع يعني الإجراءات سوف تمر مرور الكرام، ولكن لازم على الأخ مرة بمرة يسأل يعني صديقه الذي قدم لكم يعني على كل صغيرة وكبيرة تتعلق بالملف إلى أن تصلوا إلى بر الأمان. المهم أنصحك بلا داعي للقلق. نعم أنت توصلت بأن الملف مقبول إلى غير ذلك، وهذا عائد للأخ الذي هو مقيم بالولايات المتحدة، وضعه جيد. عندما يقبل الملف لدى
يعني مكسب الأول أي المرحلة الأولى مكسب الهجرة وخدمات الهجرة بالولايات المتحدة USS، بالطبع هنا الطلب عندما يقبل ينتقل إلى المرحلة الثانية National Visa Center أي Embassy. إذا أنت يعني ملفك لدى National Visa Center هناك إجراءات فيها دراسة ومعالجة الملف إلى أن يصلوا إلى نقطة الفصل والحسم. سوف يطلبون وثائق من طرف الأخ، وسوف تطلب وثائق منك لكي ترسلها إلى الأخ. هذه الأشياء كلها هي سوف تأتي مرحلة بمرحلة إلى أن تصلوا إلى بر الأمان. المهم أخي، مادام الملف هو لدى National Visa Center اطمئن إن شاء الله وانتظر، ريثما يحين الدور عليك وسوف تمر الأمور مرور الكرام. وهناك إخوة كذلك هم مقدم لهم منذ تاريخ طويل ولا زالوا ينتظروا، لأن هذا قانون أخي موضوع من طرف وزارة الخارجية الأمريكية والذي يتعلق بلم شمل الإخوة يأخذ وقتا طويلا. إذا لا تقلق أخي، اطمئن، والصبر والانتظار هو سيد الموقف. ليس هناك من بديل أخي الكريم إلى أن تصلوا إلى بر الأمان. ولا بأس الأخ عبد الله إن شاء الله أن تتواصل معي مرة بمرة عبر القناة لكي نطمئن عليك، وإن شاء الله توضح لنا المستجدات، وإن شاء الله سوف أتابع معك ملفك إلى أن تصل إلى بر الأمان. وأي استفسار من طرفك مرحبا بك في أي وقت، وهذه القناة دائما هي في خدمتكم جميعا بدون استثناء وبالتوفيق. أنتقل إلى سؤال آخر من طرف الأخت عائشة عقيل. الأخت هي من المتابعات وفيت لي القناة، أظنها من الجزائر. سبق أنني أجبت على بعض الأسئلة. تقول جزاك الله خيرا وأنت من أهل الجزاء. السلام عليكم أخي جلال. وعليكم السلام. لو مثلا مرت 14 سنة بالنسبة للم الشمل ولم يكن جواب، ماذا نفعل؟ ولكم جزيل الشكر. إذا هنا بالمختصر المفيد وبالجواب الواضح، ما دام أن الملف المقدم لدى دوائر الهجرة بالولايات المتحدة الأمريكية والذي يتعلق بلم شمل الإخوة قبل في المرحلة الأولى وانتقل إلى المرحلة الثانية لدى ناشونال فيزا سنتر، إذا الانتظار هو سيد الموقف. رغم أننا سوف نجد يعني بعض التأخير والمدة المنتظرة القانونية تجاوزت الحد أي 14 سنة، هنا لازم التواصل مع مكتب الهجرة لمعرفة مكامن الخطأ. في حالة مثلا قمنا بدفع رسوم الفيزا وكذلك أتممنا إجراءات يعني وثائق إلى غير ذلك، أرسلناها إلى مكتب الهجرة ووجدنا بأن هناك مشكل، ليس هناك من رد، هنا لازم الاشتغال على الإجراء الاستباقي وهو التواصل يعني عبر الإيميل التابع لمكتب الهجرة لمعرفة مكامن الخطأ. وفي حالة أنه لم تجدوا يعني أنه لم يستجب معكم، فممكن أننا نقوم بتكليف محامي هجرة، بالطبع هو الذي سوف يعرف ماذا يفعل في هذه الأشياء، في هذه الأمور. بالطبع محامي الهجرة سوف يطالب بحقكم، سوف يطالب بالتوضيح لدى مكتب الهجرة أي لماذا هذا التأخير، وبالطبع مكتب الهجرة سوف يجيب المحامي. في حالة أن هناك مكامن خطأ سوف تتضح لكم. هذا في حالة أن الأمور مرت 14 سنة ووجدنا بأن هناك مشكل، ليس هناك من رد إلى غير ذلك. ورغم هذا بالطبع لازم أننا لا نقلق ونطمئن، ما دام أن الملف لدى دوائر الهجرة إن شاء الله الأمور سوف تمر مرور الكرام، لأن دراسة ومعالجة الملف تظل يعني محسوبة على مكاتب الهجرة بالولايات المتحدة. عندما نستقبل الموافقة فهذه الموافقة تدل وتؤشر على أن ملفنا إن شاء الله هو بخير، ولازم علينا أن ننتظر المدة القانونية. هنا في حالة أن المدة القانونية يعني وصلنا إليها مثلا 14 سنة ولم يتم يعني أو لم تتم الإجراءات، هنا لازم على الذي هو مقدم له على لم الشمل أو الشخص الذي هو مهاجر قدم لأهله أن يستبق الأحداث، أي أنه يقوم بإجراء استباقي، التواصل عبر الإيميل
هذا في حالة أنه لم يقم يعني بتقديم الملف عن طريق محامي هجرة. ممكن التواصل مع مكتب الهجرة لمعرفة مكان من الخطأ. في حالة أنه لم يجد الاستجابة من طرف مكتب الهجرة، هنا لازم الاشتغال على قانون واضح، أي أننا نقوم يعني بتكليف محامي لمعرفة أين اللبس، أين مكان من الخطأ، لماذا هذا التأخير. ومحامي الهجرة سوف يعرف ماذا يفعل، وسوف يعرف من أين يدخل ومن أين يخرج، وإن شاء الله سوف تتضح لكم الأمور. هذه كإجراءات ممكن الاشتغال عليها في حالة أن المدة قد وصلنا عليها أو وصلنا لها كمدة محددة ولم نتوصل بالرد. هذه هي الإجراءات التي لازم الاشتغال عليها ما بعد. وأنتقل إلى الأخت عائشة عقيل، بالطبع لديها السؤال الثاني. تقول: السلام عليكم أخي جلال، سؤالي الثاني هو: هل صحيح لو نجح ترامب سيمنع كل المهاجرين بالدخول إلى أمريكا ولو كان واضع علم الشمل منذ سنين طوال أن يحصل على الموافقة؟ ولكم جزيل الشكر. العفو. إذا هنا رغم أن الرئيس دونالد ترامب مثلا سوف نفرض أنه سوف ينجح في الانتخابات الرئاسية المقبلة، فلا يخول له القانون أن يقوم، أي قانون الهجرة، أن يغيره ما بين عشية وضحاها. لا يمكنه أن يمنع يعني المهاجرين من الدخول إلى الولايات المتحدة، لأن هذا يظل مرسوما تابع لوزارة الخارجية الأمريكية ويعني والمتعلق بقانون الهجرة، سواء للذين هم داخلون إلى الولايات المتحدة الأمريكية أي المهاجرين الجدد، وكذلك المهاجرين الذين هم مقيمون إقامة يعني قانونية منذ مدة وتاريخ. إذن لا يمكنه مثلا أن يوقف يعني الملفات التي هي مقدمة لدى دوائر الهجرة بالولايات المتحدة، لأنه إذا أراد هذا فلازم تصويت من طرف الجهات المعنية. هنا نؤكد على الجهات التابعة لوزارة الخارجية الأمريكية والمتعلقة بقانون الهجرة الأمريكي. في حالة أنه لم نجد بأن التصويت هو لصالح الرئيس مثلا نفرض دونالد ترامب أي الرئيس الجديد، فهنا لا يمكنه أن يغير شيئا في هذه الأمور أو هذه الأشياء التي تصب في وضع المهاجر على العموم، سواء المهاجر الجديد أو المهاجر القديم. إذا أتمنى الأخت الكريمة أن يكون الجواب واضح. مرحبا. ننتقل إلى سؤال آخر من طرف الأخ زكي هشام. الأخ هو من المتابعين الأوفياء للقناة، سبق أنني أجبته على بعض الأسئلة. يقول: السلام عليكم أخي جلال. وعليكم السلام، كيف حالك وحال الوالد؟ والحمد لله. أريد أن أسألك بخصوص ملفي المقدم من طرف زوجتي، حاملة للجنسية الأمريكية للم شمل لي وابني الأقل من 18 سنة. سؤالي: كنت قد توصلت برسالة عبر الإيميل مفادها أن الوثائق كلها accept يعني في انفيسي، وابني يعني سأتوصل برسالة الموعد عندما يتم تحديد الموعد. وهذه الرسالة بالضبط في 28/9 من سنة 2023، وإلى الآن لم أتوصل بشيء. أريد أن أعرف هل تأخر الرد أم ماذا، مع العلم أن المحامي الذي كلفته زوجتي قد ذهب إلى بلده فلسطين وتعذر عليه العودة إلى أمريكا نظرا لهذه الظروف. نسأل الله أن يشد أزرهم ويعينهم على ما هم فيه، وشكرا. المرجو الإجابة، وأعذرك على عدم الإجابة على سؤال كنت سألته لك قبل هذا، ربما لظرف خارج عن إرادتك. إذن هنا الأخ زكي هشام يعلم بأن السؤال السابق قد أجبتك عليه. ممكن العودة إلى برنامج أسئلة وأجوبة، أي برامج أسئلة وأجوبة، وممكن أنني سوف تجد قد أجبتك عن سؤالك السابق عبر برنامج أسئلة وأجوبة. وضع في الحسبان بأنه كل سؤال أنا أهتم به وأعرف أسماءكم جيدا.
ولا أسأل منكم أحدا. وبالطبع في حالة أنني وجدت نفس السؤال قد وضعه يعني السائل من جديد، فبالطبع أنني لا أجيب عليه من جديد. أتمنى أن يكون يعني الجواب واضح. إذا هنا بالنسبة للنقاط التي تفضلت بها في هذا السؤال الجديد، قلت بأنك والحمد لله الأمور تمت بنجاح، والموافقة أتتكم من ناشونال فيزا سنتر أي امباسي، ولا زلتم يعني تنتظرون يعني رسالة الموعد والمقابلة. بحكم الرسالة التي توصلت بها من طرف امباسي، قال لكم بأنكم إن شاء الله سوف تتوصلوا برسالة الموعد والمقابلة. وبالطبع الرسالة بالضبط من مركز أو مكتب انفستي أتتكم في 28/9/2023. إذا هنا رغم التعطيل بعض الشيء نصبر أخي الكريم، نصبر، لأنه ممكن أن رسالة الموعد والمقابلة تتأخر عليكم بعض الشيء، لأن إجراءات الموعد والمقابلة لست أنت الوحيد الذي سوف تستقبل من طرف السفارة الأمريكية في بلدكم الأم. هناك ملفات متعددة، ملفات هجرة، سواء قرعة، سواء لم شمل الإخوة، سواء لم شمل والدين، أبناء، أزواج، إلى غير ذلك. ولهذا ملفك قد تم والحمد لله بخير الموافقة إلى غير ذلك، فقط أنت تنتظر رسالة الموعد والمقابلة. ممكن تتأخر بعض الشيء، ولكن هذا لا يستدعي منكم يعني القلق إلى غير ذلك. المرجو من الأخ هشام الانتظار والتريث والصبر بعض الشيء، ومادام أنه والحمد لله أتتكم الموافقة، إن شاء الله الخير قادم. والانتظار حاليا هو سيد الموقف، وقانون الهجرة الأمريكية هو صريح وواضح في هذه الأشياء أخي الكريم. عندما نتوصل يعني بالموافقة إلى غير ذلك وننتظر فقط يعني رسالة الموعد والمقابلة بعدما قمنا بأداء الواجبات من رسوم تأشيرة إلى غير ذلك، فهنا ما على المراد لم شمله للولايات المتحدة والشخص الذي هو مقيم بالولايات المتحدة إلا أن يصبروا ويصابروا، ريثما يحين الدور عليكم. إن شاء الله الأمور تمر مرور الكرام. واعلم بأن هناك تنسيق ما بين السفارة الأمريكية أي السفارة الأمريكية ومكاتب الهجرة بالولايات المتحدة. عندما يرسل الملف إلى السفارة الأمريكية، هنا السفارة الأمريكية تقوم يعني بضبط أوراق أو ملف الشخص المراد لم شمله للولايات المتحدة، لكي يتوصل برسالة الموعد والمقابلة بضوابط وكذلك بنظام، لأنه لا يمكن بعثرة الأوراق، ولا يمكن أننا مثلا نقوم يعني باستقبال شخص أو شخص مراد لم شمله للولايات المتحدة قبل شخص كذلك هو مقدم له أو أن ملفه قد سبقه يعني قبل. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. هناك ترتيب وهناك نظام تشتغل عليه السفارة الأمريكية إلى أن تتم أو يتم إرسال الموعد والمقابلات بضوابط وبتاريخ، بدون زيد أو نقص، وبدون تأخير وبدون تعطيل. أتمنى أن يكون الجواب واضح. إذن الانتظار أخي الكريم، وإن شاء الله أمورك سوف تمر مرور الكرام، ولا بأس إن شاء الله في حالة أنه لديك مستجدات أن تباشرها معنا عبر القناة لكي نطمئن عليك، وبالتوفيق. أنتقل إلى بعض التعاليق المحترمة من طرف مصطفى حسيكو. يقول ابني جلال: السلام عليكم. وعليكم السلام، شكرا لك على معلوماتك القيمة، العفو ومرحبا بك. أنتقل إلى الأخ جبور، هو من العراق، يقول: السلام عليكم. وعليكم السلام، مرحبا بك. وأنتقل إلى الأخت وفاء، تقول: مساء الخير، ودائما مواضيع القناة هادفة وراقية، كل التوفيق. مرحبا بك الأخت وفاء، وأشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة. مرحب بكم جميعكم بأسمائكم، وتحية لكم جميعا. وأكتفي بهذا القدر من الأسئلة، وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر
نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وإذا لديكم أسئلة ممكن طرحها عبر التعليق في القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف بالقناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا وأسألكم الدعاء. وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.